غير انت النظام ديالك مستحمرك بغيتيني نكبر بيك؟ واش غير انت النظام ديالك مبردعك بغيتيني نهز بيك؟ بارك النظام ديالك كيدير فيك اللي بغا. هادشي اللي غادي تشوفوا خوتي خواتاتي في اخر الفيديو على لسان ولد جزائري. المهم غادي نتفرجوا كما كنقولوا حنا الشياطه ديال المغربيات، ماشي المغربيات، اما المغربيات لالياتكم، المغربيات الحرات جالسين في ديورهم متبتين رازنين قارين واعيين مزوجين والدين موصلين ولادهم لاعلى المستويات، ماشي بحال هاد الشياطه هادي اللي كتقولوا عليها مغربية، واللي غادي ولد الحومه ديالها غادي يقول فيها داك الشيء اللي فيها. ولد الحومه ديالها غادي يجيب لها الحومه ديالها في وجده ويجيب لها كي كانت كتعيش في فرنسا. اذا حنا بلا ما نبقاو نغطيو، بلا تعلقوا داك الفشل ديالكم وداك الوسخ ديالكم تقولوا مغربية، راه ماشي مغربية، ها مغربية. حنا اللحم الا خناز نهزوه، يهزوه ماليه، اللحم الا خناز كيهزوه ماليه. حنا داك اللحم خناز الشياطه، والشياطه كتلوح. لو كان كانت هي ذكية تقول لك النظام الجزائري كيكل البلاد ديالي العداء، الجزائريين ما كيحملوش بلادي، اذا ما نتلاوحش عندهم، ما نتلاحش عندهم، ما راهمش مزيانين، ما نتلاوحش. لكن الشياطه ما كتميزش، الشياطه ما كتميزش الزوبيه من الجامع، الشياطه ما كتميزش ما بين الجامع والشياطه، ما بين الجامع والزوبيه، الشياطه كتلاوح. اذا لو كانت ماشي شياطه ومغربيه غادي تقول لك لا، شحال من وحده تعرضت عليها فرصة الزواج، تعرضت عليها فرصة ديال الزواج، شحال مغربية بنت الاصل قالت له لا ما نتزوجش بك، ومشى كيبكي في القنوات الجزائرية، لا مغربية والديها ما بغاوش يزوجوها لي. بنت الاصل، بنت الاصل، بنت الفاميله كما كتقولوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، تحية طيبة لجميع مشاهدين هذا الفيديو هذا في اي مكان وفي اي زمن، وتحية لخوتي المغاربة داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، خوتي الحرار الشرفاء وبنات بلادي الحرات الغرات، تحية لكم من القلب. ما تنساوش partage و j'aime. سمحوا لي هذه الحلقة هذه فيها شوية ديال تخسر الهضرة، اللي ما غاديش انا نخسر الهضرة. الفيديو غادي ننزل الفيديوهات كما هما، كما قالوهم هما، باش تعرفوا المستوى كما نقولوا حنايا. دابا انا ما انا غادي نقل، لحقاش كيقولوا مغربية مغربية، غادي نلصقوا l'étiquette للمغربيات بنات الناس الفاميليه، غادي نقصوا لهم، غادي نلصقوا لهم l'étiquette اللي ماشي هو ماشي ديالهم. لكني حنا غنجاوبكم بهاد الفيديوهات، ويجاوبكم ولد الحومه ديالها، ويجاوبكم الافعال ديالها في التيك توك، حتى الافعال ديالها والافعال ديال ولد بلادكم غادي يجاوب. خاص تكون نفس يلا. شي حاجة. نبداو. ماشي زين. كيتباني خريط. يا برا mais راني باكي الخريه من غادي نشريه، يلا. ها البداية. قصنا التصويره. قصنا التصويره. قصنا، شتو؟ قصنا. شتو التصويره البنات، سيروا شوفوا التصويره. قصناها. التصويره اللي قاسها كمان، قاسها وانا درت la musique وهو valida la musique. انا رسلتها بال AirDrop وصاي. احلف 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 بلي ماشي انت درتها. شو راه؟ احلف بلي ماشي انت هو اللي باغي ديرها. احلفي باللي مشيتي قلتي لي ديرها الاول في ال compte تاعك. قلت لك انا ما نديرهاش عندي، قلت لك ديرها عندك. وشكون اللي دارها دروك عنده؟ انا. ايوا بالله. parce que انت تليفونك قلت بالله لي يخمدي قلت لي الصبر. تليفونك بالله يخمدي طافي. الصبر. قلت لي تليفونك طافي. بالله يخمد الصبر. وحده قالت لك محروقة عليك مسكينه. كاين واحد كاين نهضروا واخا، كمل كمل الفيديو. قالت محروقة عليك مسكينه، جاوبها. اعتراف، لا اخوتي كاين اعتراف، هذه اختي نعترف. جاوب هذيك اللي قالت لك محروقة عليك. تجاوب هذه اختي اختي. جاوبها، عاودها لها. ترمت شاينه، thank you. جزاكي ميتا، thank you بزازي كيميتا، راحت هاي. هاي بزاز الكيميتا هنا. لا. كاين بزاز الكيميتا، كاين ترمت شاينه، باقي غير ديالك مازال ما جا. مازال. طاقي وديال كامل يجيو مع فراه. عندي. والله الا طاح الحك وصبطه، قمة الانحطاط والرداله، بداوها من الاول. ماشي شوف كيتشابهوا كيتشابهوا. غادي نتنقلوا لعند غسان الكوميدي واليوتيوبر وداكشي، غادي مع خديجة، غادي يحاول خديجة غادي تحاول تلمح بان هادشي اللي وقع لشينا توقعاتو غير مع ما كيطير، ما خلاتوش يركز معاها. سبحان الله العظيم، ديك السيدة مرياحه عندها شي حوايج est-ce que غادي نتزوج كتوقع. أنا؟ سبحان الله العظيم. وين تسكن هذه اللي غادي نتزوج بها؟ وراك مجوز، راه عندك، راه عندك دماغ ما عندكش. كاين عندك. سوق ربك. شكون هذه اللي راه عندي؟ انا ماشي مزوج. راه كيعرفها. راك تعرفها، شوف انت اللي تعرفها. هذيك اللي كتعرف راه كتعرفها. منك ليا حنان، اش كتجيك حنان؟ متزوج، ماشي متزوج. بعد راك معمر براسك، انا ما سوقيش. واحد العيب شو راه والله انت كاين هاد. قلبي غادي يحبس. اولا لا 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 يا الريمار، ارحب صحيت ريمار، نفدو احكام. لا، ما كاينش. قال لك ندير نلعبوا الحكام، نلعبوا مع الحكام، حكم عليا نحكم عليك. لا لا لا. تبقاو لا. يديروا. لا لا لا، الاخت الام انا نحكم على ولدك، ما انت ما راكي قد امك. لا ما خويا شوف، انت يا هو ثالث واحد في تيك توك، علمنا خويا غير تيك توك، قواعد تيك توك حنا. انا يلاه. ما نعرف قواعد تيك توك. انا دخلت في شهرين 3 شهور راه عندي 2,7 مليون abonnés، ماني فاهم والو، مانيش مأمن كي راني شايع. 72 المليون ديال التابع. الله يسرحوا لي، سيري حكي شكري شكري، حنا عبقر مسكو خبر. 2 المليون ديال التابع اللي تابعين، سبحان الله. حنا عبقر مسكو خبر ريحك لي. اللي نتزوج بيه، اللي غادي نتزوج بها مين؟ لا يتزوج بها منين؟ ومن ها؟ منين هي تعرف منين؟ وراه في جنبك. راه حداك. صح، منين منين منين؟ ومن الاثنين عنابة عمي راه. راه حداك في جنبك راه. اللي حدايا؟ اه. اللي ما راهيش حدايا، بصح اللي كان عرفها منين الجنسية تاعها؟ وشوف منين نبغى نقلبك لمنين. مغربي. هاوتي يا مش لا. واحد. لا، من القورات المقورات. مشيتي تتنبعي الجنسية تاع اللي نعرفها في هذا الوقت، منين الجنسية تاعها؟ مدوخه الاخرى كيف عندها. اه، عندك شي وحده نصرانيه. لا. قالت. لا، دابا اختي وجبتينا الشوهه. مغربية مغربيه. هو بشراغة والله ما يدري لك النار شو مرة بيك شو. يا عاي. هذا وضع، الله يستر. الله يستر، الله يستر، يا ربي يا ربي يا ربي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم إذا كان سحرا فأبطله، اللهم إذا كان سحرا فأبطله، اللهم إذا كان سحرا فأبطله، اللهم إذا كان سحرا فأبطله. والعياذ بالله، استغفر الله. مي سكدا روماني بي. شحال العمر تاعها؟ كتعرفوا نتوما غير الله، غير في الحاجة ملي كتهضروا سحر، عين، تابعه، عكس. بصح باش تعرفوا الله شنو كديروا في الشباب اللي غدا غتخرجوا عليه، اطفال، المراهقين، المراهقات، الله كاع بعيد، ما كتعرفوش. تعرفوا غير باش تعالجوا الا كانت شي حاجه، بصح باش تقاو الله في ولاد الناس وبنات الناس، لا لا، ما تقاوش الله، صعيب عليكم الله تما. ما لا ما تصدعنيش. بصح السحر والعين والتابعه والعكس والحسد، خصني الدين، خصني الله، خصني الراقي. شوف شوف النفاق اصاحبي. البنات عنده هذا الخنز هذاك، اش كديروا عنده البنات هذاك؟ خليو معاه غير الدراري. قال لهم الدراري قدروا. كخر على كي ديري كخر. بسلامه بسلامه بسلامه، غنهبطك. ديري. غنهبطك. تيغرا. يلا ceinture parce que غتهبط، دير la ceinture parce que غتهبط دابا، دير la ceinture. تيغرا. دير la ceinture، غنهبطك دابا. تيغرا هبطي. دير la ceinture راك غتهبط. تيغرا هبطي. حسب حد 10. ما نعرفش نحسب، تيغرا هبطي. صابرين، شكرا. حسب حد 10. تيغرا هبطي. حسب حد 10. تيغرا هبطي. الدراري صافي، OK. قالوا لي لا. لا، انتم بيقولوا لا. قالوا لي لا، ما بغاوش هما، ما بغاوش. دابا هذا المستوى هذا، ها هو الحومه ديالها، ها هو شنو غيقول عليها. وسمحوا لي على هذا الكلام اللي غادي يقول، لان ما فيه ما يتسمع، لكن هذه الحقيقة خصها تقبل. دابا سمعي، ها هو ولد بلادك. الجزيريه اللي راكم جايين تهضروا لي على الكلبة اللي جات عندكم الوهران مع السنيدره. مع اللي سابغ شعره. راكم نيتكم شرفكم انتم وحده خانزه. déjà انايا كي نشوفكم تهضروا هكا وشي يقول لي عقلي، يقول لي عقلي vraiment بلي نتوما تديو غير الشياطه تاعنا. En plus que ça، هذيك ما تشرفناش وما تشرفش كاع المغرب، وهذيك في حومتها ما يعرفوهاش. ايوا من تدخلوا عند الشهيرة ديالكم اللي وليتو تهود عندكم الوهران وتصوروا معاها ودرتوا عليها حاله وعجباتكم، قول. واحد الدقيقة نشكروا. هذه dédicace من عند دي جي الياس، قال لك ما تنسايش ايامات المسيرة كنتي تدوري يشبعوا فيك غير ولاد ال nationale، فهمتي، وسوق الغزل وناس وجده يعرفوا هاد البلايص. وقول انت مين جيتي لفرنسا، قول لها غير منيرة هو اللي دبر عليك، ولا خدمتي في عند قادر فور عند ورده، عارف بار تاع ورده، ولا درتي على الراجل، درتي على الراجل وهو مزوج. بزاف. تا جات لك مرتو بغات تنيك لك امك. المهم دوا سكرة عندي زارة معروفه، سليبها مودح كان. دابا سمعتوا اشنو قال عليها ولد الحومه ديالو، وسمحوا لي الكلام اللي قال وداك الشيء، الله غالب، هو اللي كيقول هذا الشيء، هذا هو كيتحمل المسؤولية ديالو. هذا غير المستوى ديالها، يعني الشياطه، راه ما جاتكم غير الشياطه والكراغله. ما عمركم تهزوا الراس، ما عمركم تهزوا الراس، تحسبوا راسكم ناس. ها هو النظام ديالكم كيبيدقكم وكيستحمركم. وها هو نخليكم الفيديو، اعتراف ديال واحد ولد بلادكم كيقول لك اودي راه شاينه وكمال راه غير داروها بالعاني باش يسكتوكم. يلا وتفرج معايا، شوفوا المستوى، هذا هو المستوى. الو الو. وشنو بغيتو؟ سلام. ديالها. انت يا صاحب الشعر الاصفر شو بغيتي؟ بغيت والو. عندي ديالي. يا ربي، شنو جبتي لها؟ اسمها مراركه. الله. لا. شاينه. انا وشاينه المغرب، نتوما الجزائر. كوني من الجزائر. نتوما. تقول لك الجزائر. انت جزائري؟ واه. وكنت نحكي على ثقبه تعرفه. حبك تهضرش معاه. قولي ما نهضرش معاك، انا ما نهضرش معاك. شاكيرا وش بيكي؟ واش ça va؟ تشوفيها؟ اه. راكم تسمعوا فيها؟ شاينه تسمعي فيها؟ ايه كنسمع. نسمعوا فيك. كنت ما تهضرش معايا تا. ثقبه لا قصيتوا لي الكلام، شو بغيتو؟ مالك بغيتيش تهضر معانا؟ لا لا، انا كنت نحكي على هذا ثقبه. شكون هاد بوتقبه؟ والثقبه اوبرا هذاك اللي شمشم في الكرسونات والقلاوي والسوا والمزازل. ما عرفتوش. اه يا خوتي. واحد. غندير لها mute انا، هذا خصني نسمع كلشي في حياتي هذا. هو بيسي مع راسي. ما عرفتوش، ما عرفتوش. ترى يهضر، يهضر بالقلاوي هذا، ترى يهضر، ترى يهضر. ما رانيش ندير فاهمة. mute انا، خصني كلشي نكره كلشي. هذا هو المستوى لك، هذا هو شنو شوف شتي لا يلا كتستعلى وكتستكبر على وحده، يعني ضحية يمكن ما ترباتش، باها لا يحسن العوام، باها مات، المجتمع ما رحمهاش. المهم وحده في وسط، يعني ما غاديش نقولوا حنا راه وجده كلها هكا، تقدر تكون امها وجديه، امها سميتو جزائرية. شاينه غادي. هاد شينا شيماء تقدر تكون امها جزائرية، يعني بنتكم. بولا. كيف اش نقول لك؟ بولتا صاي بولتا. بولتي. واه كي غاية. ما غسلته ما والو، غير قطرته. لا شللتها هكا، ضربتها مع الحيط، مسحتها مع الحيط. لا حول ولا قوة الا. دابا هادي ديرها مراتك وديرها امين ولادك. والله العظيم ما بقى لكم ولا غير تصوروا نيت اللحظة سميتو اللحظات الحميمية وتنشرهم في مواقع التواصل الاجتماعي، بقى لكم والو. دابا هادي النيت غادي تزوج بها وتولد معاها وتخلي الولاد ديالك كيقراو وولاد وسميتو صحابهم. وسميتو صحاب ديال ولادك يقولوا لها جي تشوف ماماك مع باباك طالعين في قمة الثقافة وفي قمة الادب والاحترام. شوف ما شاء الله، يعني هذه تفتخر ديرها زوجه وتجيبها لبلادك تباع بها، جيبها لبلادك تباع بها زعما. في الاخر النظام قال ارا نديرها كارت محروقة شيطه ديال المغرب، ارا نسكت بها وتدخلني للبيت الشعب. تعريني تكونوا متفاهمين. شوف انا نعطيك انا كي داير، نقول لك انا كي داير، نقول لك انا انا اللي راه شفتو هذا خويا وكلشي، ما فيهش الثقة باش ننعس في دار وحده، impossible. ما نمشي لهيه، راه باش ننعس انا وياه في بيت وحده، راه في دار وحده راه impossible، ما نثق. انا شوف غادي نفهمك حاجة ونفهم المشاهدين. انا انسان شيره تكون معاها ما غاديش نلعب، غادي نتقرب لها، غادي تقول لي لا والله انا قعره لازم قدمت لها موراها، كون ماشي هي تجي demande. انا غادي نتقرب لك خطره، غادي باش تفهميها، انا نتقرب خطره غادي خطره من نبغي ندير تاعي ديك الحاجة، نبغي نبوجي. باغيين يهيرو الدراري، جيبوه استناو. يا ربي السلامة. جوج خطرات. يدمي على 2 تاع الصباح. كمال واه قرب لي 2 مرات. خطأ. غير جوج please. الزوجة كون نقرب لك نحس روحي مدرح وانا ولد quartier populaire. ولكن انا لا قربت لي غير مرة ما الله يسهل، je m'en fous، c'est ton problème، c'est pas mon problème. نروح نكاسكي. من حقك. Normal، ما كاينش انت كاين مليار. ماشي بحالي. Il y a mieux que moi، il y a moins que moi، mais comme moi il y en a pas. عمري هادي نقول على روحي. والله ما بحالي بالله. الدراري قولوا صيفط لي، قولوا صيفط لي. والله ما بحالي. Je m'en fous. والله ما تلقى بحالي، اي حاجة جيتني ما كاينش بحالي. يو تقم. الدراري راه ما كنشكرش راسي، ولكن انا عارفه راسي. بانيل مو علي بنان، انا قلتها لك نقرب لك خطره، مو ديك الخطرة صافي. تاعك ذهب، ما كنهضروش على داكشي الدراري نتاعك ذهب، ولا كنهضر لكم en général la personne، في الراس، في القلب، بزاف تاع الحوايج. اما داكشي je pense انا كون ما عنديش هذيك البطونه تاع حنانه. داكشي الدراري كيبقى هو التالي. نتوما كتخمموا غير في نيكيني راه هي التالية الدراري. نيكيني نيكك انا. ما كاينش غيرو، نتوما كتخمموا في داكشي، mais داكشي هذاك اخر حاجة، اخر قلتي انت ما كاينش بحالي، ما كاينش بحالك في الشياطه. هادي وا ما كذبتيش، الشيطه هي اللي غترمي راسها في هاد المواقف هذا، الشياطه هي اللي تلوح راسها، ما كتميز ما بين الزوبيه والجامع، ما كتعرفش ما بين هذه زوبيه وهذا جامع. هذه هي الشياطه، ما عارفاش بان كاين واحد جوج دوال اشقاء وجيران وكذا وهذه، ولكن واحد الجاره فيها الحقد هي والنظام ديالها والشعب ديالها. رمي راسي تما، اذا انا رميت راسي للزوبيه، رميت راسي للتيك توك اللي عنده واحد براني، رميت راسي للكباريات، رميت راسي هذه الشياطه. اما بنات الناس راهم كيشموا يديهم كيقول لك شبعنا الحمد لله. دابا انت خاصك الفلوس، ياك ما مسكينه خاص ما خلصتيش الضو والماء والكرا. اباكي كميت زطله ماشي مليحة، موح نموت عليك. ماشي زطله كامل. راني نقول لك مداري تصرالي البارح كليت العفن ما كاش كاين. شوف كامل ماشي زطله هادي، ماشي زطله. Allergique فيها، allergique انا الغبرة هاد allergique منها. لا الغبرة من الغبرة الدراري من كيقول لكم الغبرة. لا غبرة، خليني نهضر la poussière. غبرة تاع الديار allergique منها، ماشي غبرة la poussière ماشي غبرة، la poussière. La poussière واه La poussière. الغبرة من كتكون فيك l'allergie تاع الغبرة راني فيك وعينيك. اودي زحي بلا موت عليك. انا مش بيت في دارنا داري فيها نقصي voilà هادشي اللي بغيت نعرف. دارنا بلا خلينا هذا. انا دارنا عندي مطرح spécial، وعندي كيقولوها spécial، عندي مخايد هذوك تاع allergie. داك OK. دابا فين بايت؟ فين بتي؟ راني بايت الدار اللي ندير فيها ال live. ايوا الدار اللي فيها ال live فيها الحكة. بالك في الفراش ولا واه؟ ها مسخ الفراش alors ولا. هو كلشي نقي، انا فيا allergie. الناس كاع رقدوا ما صاروش هكا. انا corps تاعي داير كيما وليت، راني احمر. عندك يكون البق. عندي واحد البق، تبغي نبقبقك؟ نبقبقها لك. هاك بقبقتيها البارح، جبتيها بكرك. ما بقبقت والو انا. هاك بقبقتيها وجبتيها في راسك. انا ما درت والو امام الله. هاك جبتيها في راسك. دابا هانتوما شفتوا المستوى المنحط. انا ما عليا، ما خصني باش تعرف، باش ما نظلموش الناس، نقولوا كاينه واحد حنا سميتها شاينا ولا سميتها هذا ولا سميتها هذا، وراه ما كيديروهاش ما كيديروا. انا حطيت لكم حلقة كاملة فيها كل شيء، جمعت لكم كل شيء. دابا غادي ندوزو التبيديقه اللي تبيدق بها الشعب الجزائري، بيدقوه بشاينه. ها هو ولد بلادكم كيقول لك راه استحمروكم واستغباوكم وبردعوكم. كمال قيطاره، كمال قيطاره ما كانش طلع خطره مع امير ديزاد، صافي des mois mais كان امير ديزاد يدير les lives. سبب غير خرطي يبردعوا فيكم. السبب الرئيسي وراء اعتقال يوم الخميس الماضي للمؤثر، الناس قالوا لي ماهوش مؤثر، لا مؤثر خويا، ان واحد اللي عنده 3 مليون abonnés في تيك توك ويتبعوه الملايين، هذا ياثر، راهو معروف خير مني انا، معروف خير من كاع الناس، ويدخل دراهم. بغى محتوى تاعو ماشي مليح، ماشي مليح. انا لم اقل انه انسان مليح ولا ايدته ولا ناصرته، انا قلت مؤثر كمال قيطاره، وهذه حقيقة وما نخفيها لا انا ولا انتوما. فالسبب الرئيسي وراء اعتقال كمال قيطاره والصديقه تاعو اللي هي ال youtubeuse شاينا، انا مانيش غاضب، انتقلوها مصالح الامن في ولاية وهران، هي بامر باش يبردعوا الناس، باش يلهوا الراي العام في قضية كمال قيطاره ويوخروا الالتفات، يوخروا جذب النظر على قضية رئيسية اللي هي قضية الشيخ الغوتي، لانه ناضت alerte كبيرة في وهران، واليوم الناس اللي سكنوا في مارافال شافوا التطويق الامني و la police والمخابرات والجدرميه والحبوب الكحلاء امام محكمة العثمانية، خافوا باش تنفلت الامور وتصرى فوضى. نفس الشيء في حي الحمري، فوقفوهم لمدة ايام، وانا اتوقع انه يطلقوا سراحهم بعد ذلك. وهما باش soi-disant يقول لك باللي هذه المغربية وجات الجزائر وسبت تبون الله يعطيها العمى. خوتي خواتاتي، وصلنا الى نهاية الحلقة، الى حلقة اخرى ان شاء الله نجمع لكم اراء اخرين ديال يوتيوبر جزائريين وردات الفعل ديالهم على الاعتقال ديال شينا وكمال. الى فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.